الكاميرا شغالة. السلام عليكم شباب، معكم ميضة. قبل ما تتحمس عزيزي المشاهد، فيش face cam في كل هذا الفيديو، face cam بس في ال intro الكاد هسه انا بسويها. طبعا هذا المقطع متاخر شوي عن بقية المقاطع اللي بجوز اسبوع وشوي مش منزل، عشان كنت مشغول عزيزي المشاهد. تخافش، راح اصير انزل اكثر، okay تخافش. بس المهم هذا المقطع هو اول ردة فعل الي انا وحارث مرة دخلنا Call of Duty Modern Warfare. طبعا كل المقطع واحنا قاعدين نلعب في ال mode 2 v 2. mode 2 v 2 زي بيشبه زي 3 v 3 في Overwatch اذا حد عمره لعبها. فبتشوفوا ال mode في اللعبة، كان في لقطات ضحك، لقطات احتراف، كان في لقطات من كل شيء. ليش لابس السماعة؟ ف yep عزيزي المشاهد، اتمنى انك راح تستمتع في هذا المقطع. ليش انا لابس هاد؟ شكلي منيح في الطاقية. المهم ايش كنت احكي؟ راح يكون في فيديوهات جاي، كمان فيديوهات جاي ل Modern Warfare، okay؟ لاني صورت كثير فيديوهات ل Modern Warfare. و yep استمتعوا. Launch launch launch. اوه ايوه، ولا كلها عربي. ليش؟ عربي عربي. بتحولها انجليزي. Oh yes، انا مايوهو. سيطرة، control. Control. لا okay. مقرات. Okay، what in the what؟ ايش قاعد بصير؟ طلعوني يلعن شت في عمري انا. ثبت البوز على ال keyboard. ايش؟ دخلوني. ها، ها. دخلوك؟ شكله. Okay check check، بس اطش مطلوب. حارس، I got it، I got this. حارس اول مرة بلعب، اول مرة بلعب، انا خايف. كيف ال recall؟ كيف ال recall؟ ال recall خرا، قتلته. فين التحييل؟ فيش تحييل. طلعت بتخ رصاصة رصاصة. تفضحناش. Oh shit، oh shit، oh shit، oh shit، oh shit، oh shit. حارس انا low. I'm dead عشان حمار وكيس جوافة. اوه sniper. اوه اوه، اول sniper لي في اللعبة. لا لا low، مسعود low. اوه مع shotgun. اوه quick scope. Oh shit، oh shit، oh shit، oh shit، oh shit. لا قنصني. هذا اسمه bull. رميت السكين بالغلط، انا حمار. Oh shit، رميت السكين بالغلط والله. اوه بموت. حلو. اوه متحمس كثير، مش عارف ليه. Rush. Rush. هاي هاي، حلو حلو. وين الثاني؟ وين الثاني؟ هيا هيا عندي. Low، مات. واحد. Oh shit، شو قاعد بطخني؟ ما عم اشي مسدس؟ Oh shit. Okay. غلبونا بذكائهم. هيا عندي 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 عندي. Down down. Okay الثاني. يا الله. لا. وراك واحد، وراك واحد، واحد وراك، واحد وراك. بحاول اهيل. Oh shit، oh shit، oh shit، oh shit، oh shit. اوه ما بعرف، ما بعرف، خسرنا. Okay كمان مرة، كمان مرة. هذا اسمع، ما كناش عارفين شو الوضع. بالضبط بالضبط بالضبط. Level و كم؟ 20. What؟ Okay بردوم، هذا نحلها نحل. هذا شكله من اول ما دخل بلش يلعب على طول. يلا حارس، you got this، you got this، we believe. اوه وحش. اوه حارس. So close. اوه headshot. What مسدس؟ Okay، مسدس. شو هذا؟ Deagle لا M19. بطل مع بعض، مع بعض، تذكر مع بعض. Okay تحت تحت. امشي من فوق. هيا هيا فوق فوق فوق. Okay قتلت الاول. What bullshit. زلمة طول بال recall. اوه what what، ايش مع مش مشكلة، قاعدين ناخذ على الوضع احنا لسه نتدرب. اها يابا كان هذا وراي. Oh shit، وحش. Oh shit، خسرنا. What؟ اوه عملت له stun، عملت له stun. اوه حلو حلو. فوق واحد. فجرت حالي زي كيس الجوافة. اوه دمجت واحد منهم. في lag لما تعمل aim down. كيف وقف؟ كيف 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 تقدر توقف ال reload؟ تقدر توقف ال reload؟ Okay دمجته، حلو دمجته دمجته. حس هذا زي AUG، زي AUG. حاسس زي AUG هذا، زي AUG، زي AUG. قتلت الاول. حول هذا. لا تحولش هذا. Oh shit، دمجني بالقنبله الزفت. هيو، ينعن. اوه Deagle Deagle. حاسس من الشمال جايين غدر، جايين غدر من الشمال وراك. حارس جاي من الشمال غدرة. اوه لا، شو سويت؟ غدرني. Is like it whittles it. Oh, Oh. Thank PC. اوه، كيف بيقدر يحكوا؟ Hello. Oh, we're gonna get C. Yeah, Yo, yeah. PC, we're about to romp on you, you bitch ass. PC master race, you little shit. Okay، حارس انا لحالي ضد اثنين. والله ما تنسى. Okay, guys, it's a 1v2. Can we be reasonable? Guys? حارس كنت بحكي له PC master race. هم شو بيلعبوا كانوا؟ Xbox. يردون. يعني اللي بتحكي؟ Okay، قتلت واحد. خسرت. من تحت، من فوق. اخرج الى سطح المكتبة. ما غدرت من اللعبة. فوق. لحظة، sniper دقنص الواحد. قنصت الاول، دقنص الثاني بسرعة. قنص راسي. يا زلمة كنا رح نمزحهم وكانوا shit talkers كمان حارس، كانوا shit talkers. بيعجبوني؟ راحت علي، انا سمعتهم بيحكوا هيك بهتوا. وانا قعدت اهت، بس بعدها انهت علي وانشم. مش شايفهم، اثنين مع بعض. حارس متبعين تكتيك الانتظار. Shit، عملوا لي ping. تعرف انك لازم تعمل capture للموت. What؟ غدرني. What؟ Oh yes boy، هذا الاسلحة اللي بحبها. اوه، دمجتهم. اوف، قتلته في الايش؟ في بعرفش كيف قتلته بالقنبلة؟ حارس قتلته. اوه، وانا قتلته بالقنبلة. Wow. Okay، نزلت واحد. هيا هيا. مش شايف؟ Shotgun حارس، ال shotgun، حول ال shotgun. Oh damn boy، ايش سويت؟ بعرف قتلته وهو قاعد بنط، قتلت اثنين. هي هذا الاول. اوف، ال quick scope، او لا مش quick scope، بس تفاهم يعني. هاي الاول. انا دخلت في الاشي، okay انا دخلت في الاشي. قتلته؟ عملنا له فيك. فجر. اوه دمجت، دمجت، طلع health هم 44، احنا 57 او شيء. ايش في؟ كيف دمجنا؟ لساته معهم؟ Okay. حارس قلج اشي عنده وقدرت اشوفه من جوا الاشي. اخذته! فزته! مزعوني ضربة عاطلة. راح اخش عليه، راح اقرب عليهم بال shotgun، okay؟ Okay، جبت واحد. تحت. Okay حلو، تضحيتك ما راحتش على الفاضي. ايش هاي؟ اوه حارس، اذا اجيت على الزاوية تقدر تعمل اشي. واحد نقطة. وراي. كان انا اكتشفتها كيف؟ انت عرفت تتعرف عنها؟ هسه اكتشفتها والله، مبسوط عليها. كثير صعب بكتشفها ب 2 v 2. اوه لا، كنت قريب. اوه طلع كيف شفت ال Matrix كيف جنبت الرصاصة. بس damn كيف الرصاصة الواحدة. Okay جبت واحد. حلو. وو. Okay okay we got this حارس، we got this. في امل، في امل. Sniper. لا مش sniper هذا، دير بالك رشاش. رشاش؟ متأكد؟ Okay جبت واحد. حلو. Boom. اوف GG. Win streak. Win streak؟ جد؟ لا يعني ثنتين ورا. ست win streak. Why not. كم health ي؟ اوه health ي 6. نيالي. نيمني واحد من الجنب، نايم. راح اضل هان. على اليسار، على اليسار. انا in this bush مدى الحياة. اوه وحش. بيلعب ب Deagle. Oh shit، لوني اشرت، لوني اشرت، انا حمار. اخ. Okay قتلت واحد. اوه جبت الثاني. Okay حارس مزعوني زي ما كنت مزعتهم. Okay مزعته، never mind. الا اذا جا، ممكن اذا جا sniper او اشي نظبط هسه ننقذ حالنا. اذا جا shotgun هاي النهاية. اذا shotgun هاي النهاية. okay هاي النهاية، هاي النهاية 100%، هاي النهاية. فهذا هو كان اول ردة فعل لإلي انا وحارث على Modern Warfare، ولعبنا 2 v 2. بنلعب هسه اشياء ثانية بنصور لكم، مش مشكلة، استنونا في المقطع الجاي. هذا المقطع مش اكثر مقطع احترافي، بس احنا متحمسين شوي. okay هذا سلام. okay حلو.